مرحبا بكم أول مرة أخرى إلى قناة مازموز دي. هذه الحلقة بتختلف كثير عن الحلقة اللي قبلها لسبب واحد بس، لأنه بتكلم معكم باللغة العربية. وكمان حابب أقول لكم شكرا لكم على تشجيعكم ودعمكم المتواصل، وعشان كده وكنوع من الحب والامتنان المتبادل والتقدير لي لكم، قررت أنه أقلب قناة مازموز دي للغة العربية، وكمان باللغة الإنجليزية اللي بتكون موجودة بالترجمة. وعشان كذا حابب تكون هذه الحلقة شوية سبيشل، وأجيب لكم قصة من المدينة اللي أنا جالس بها، مدينة هاليفاكس. وهذه القصة حقيقية سجلت في التاريخ، وحصلت مش بس بمدينتي، بمكان تقريبا هنا، حصلت بالمحيط، وحصلت وقت شتاء بارد. وهذه القصة اللي بقولها لكم الآن وكل الأحداث حقيقية، والتاريخ سجلها كمأساة من صنع إنسان. وهذه المأساة كانت عبارة عن انفجار، وكان الانفجار من أكبر الانفجارات الذي شاهدها العالم قبل اختراع القنبلة النووية. واسم الانفجار انفجار مدينة هاليفاكس. يلا لنرجع بالزمن إلى الوراء، بالضبط إلى عام 1917 في السنة الثالثة للحرب العالمية الأولى. ميناء هاليفاكس كان من أكثر مرافق العالم ازدهارا أثناء الحرب العالمية الأولى، فكانت دول أوروبا ترسل سفن مليئة بالذخائر والمعدات الطبية وغيرها من المؤن لمساعدة جهودها الحربية. وفي صباح 6 من ديسمبر في يوم شتوي بارد تبدأ أحداث قصتنا. أوكي، والآن بعد ما أخذتوا نبذة صغيرة عن التاريخ وإيش كان اللي يحصل هذيك الفترة، خلونا أوريكم على المكان اللي بدأت فيه الأحداث بوجهة نظري، تعرفوا، وهو هذه الجزيرة اسمها جورج آيلاند. فبسبب الحرب العالمية كانوا السفن اللي بالميناء يخافوا من هجمات الغواصات الألمانية، فعشان كده كان الجيش يسوي حاجة يسموها شبكة غواصات، واللي يمكن تكون عبارة عن ألغام أو أي شيء. المهم هذه الحاجات تقوم تمنع الغواصات من الدخول إلى الميناء، ولهذا السبب كان في وقت معين لدخول وخروج جميع السفن، وهذا الشيء مهم. وكمان شيء آخر، هذه الجزيرة تشتغل كأنها جولة، تعرف، فكل السفن اللي خارجة من الميناء لازم تمشي من هذا الخط، تمشي قريبة مننا، ولكن السفن اللي داخل الميناء تمشي من وراء الجزيرة. فهذا الشيء مهم، هذه قوانين المرور بتأثر كثير على أحداث القصة. خلونا نروح الموقع الثاني. قبل ما نروح الموقع الثاني لازم أوضح لكم السفينة اللي سوت المشكلة أو اللي بداية المشكلة من عندها. ففي صباح ذاك اليوم 6 من ديسمبر كانت سفينة اسمها المونت بلانك، سفينة فرنسية واجية من نيويورك، ومعاه محملة 3 كيلو طن من المتفجرات. وهذه 3 كيلو طن متفجرات كانت واجية هنا عشان تقوم تعبي بترول ومش عارف ايش، وبعدين تقوم تسافر مرة تانية لفرنسا، لأنه تعرف الدنيا ذاك الوقت كانت حرب ولازم كانوا ينقلوا ذخائر ودي الحاجات. فدحين بنروح المكان الثاني وبقول لكم على السفينة الثانية اللي سوت مشكلة. والآن نحن في الموقع الثاني في قلب مرفأ هاليفاكس، بالضبط في حوض بيدفورد. وفي هذه الأثناء كانت في سفينة نرويجية اسمها الآيمو، محملة بمواد إغاثية بطريقها إلى بلجيكا لتساعد ناس يعانوا ويموتوا بسبب أهوال الحرب العالمية الأولى. فعشان كذا وفي ذلك اليوم كانت سفينة الآيمو راسية هنا في مكان ما في هذا الحوض، فكانت مستعجلة ذاك اليوم لأنها تأخرت في تعبئة الوقود، فخرجت من المرفأ من هنا بالضبط مستعجلة، وعلى أساس أنها بتروح إلى بلجيكا. ولما بدأت تمشي وخرجت تبحر، اكتشفت الآيمو أنه في سفينة ما تعرفهاش واجية بالخط المعاكس تمشي بخطها، ولكن تعرف بسبب توتر الحرب ولأنها عندها مواد إغاثية توترت ذاك الوقت وقالت خلاص أنا بخالف كمان، وبعد ما خالف برجع لخطي. وهنا حصلت مفاجأة، لأنه بعد ما الآيمو تجاوزت السفينة الكبيرة اللي قدامها حصلت أحداث غريبة ومثيرة. شوف كيف التوتر يقدر يسوي للسفن.
خلينا نروح للموقع الثاني وأقول لكم إيش حصل بعد ما تجاوزت الآيمو السفينة الأولى. والآن بعد ما تجاوزت الآيمو السفينة اللي قدامها وحاولت ترجع لخطها، اكتشفت أنه في سفينة صغيرة ورا السفينة الكبيرة تمنعها ترجع لخطها الأساسي. وبذلك الوقت ركزت أنه في قدامها سفينة ثانية، وكانت المونت بلانك في أضيق نقطة بالميناء. أجت المونت بلانك من اليمين والآيمو من اليسار في الضفة الثانية اللي قدامي. وفي ذلك الوقت ركز الكابتنين أن السفينتين متجهين باتجاه بعض، فقام كابتن المونت بلانك بعمل صفارة واحدة. وصفارة واحدة في قانون السفن معناه أنه لي حقية الطريق، أبتعد من أمامي. ولكن الاس اس آيمو ردت بصفارتين، وصفارتين معناهم أنه لن أبتعد عن هذا المكان بواسط طريقي. وهذه مشكلة كبيرة، كيف سفينتين متوجهتين باتجاه بعض ولا واحدة منهم راضية تبعد من قدام الثاني؟ أتوقع أنه تعرفوا بسبب ضغوطات وأجواء الحرب، تعرفوا كل واحد مستعجل، هذه سفينة حربية والثانية سفينة إنقاذ، فكلهم يحاولوا يوصلوا لهدفهم بأسرع وقت ممكن. في ذلك اللحظة ركز الكابتنين أنه خلاص ما فيش أمل أنهم يباعدوا السفينتين من قدام بعض، فقاموا بوقف المحركات على أساس أنه توقف السفينة. ولكن زي ما تعرفوا الأجسام العائمة في البحر ما توقفش بسهولة، فبدأوا السفينتين يتوجهوا الأمام بعض دلا دلا على وشك الاصطدام. وهنا اكتشفوا الكابتنين أنه الكارثة واقعة لا محالة، فكآخر نوع من الأمل وفكر الكابتنين كل واحد لحاله. كابتن المونت بلانك قرر أنه يقوم يلف السفينة ويبعد من الآيمو، يتجاوزها يروح خط المعاكس. وبنفس الوقت الاس اس آيمو الكابتن حاول انه يتجنب هذا الاصطدام بتشغيل المحركات الى الخلف والرجاع للوراء، تعرف، عشان يتجنب صدام. ولكن زي ما تعرفوا الأجسام العائمة ما تتقدمش تراجع بالسهولة هذه، فحصل انعواج خفيف بالآيمو مما خلاها تروح باتجاه المونت بلانك. وهنا بدأت الكارثة. في ذلك الوقت حصل الانصدام بين السفينتين. الانصدام كان خفيف، مش هو سبب المشكلة الأساسي. قوة الصدمة كانت كافية بأنها تحرك البراميل بقوة داخل مونت بلانك وتخلي بعض من الغاز والبترول يسرب. والانحكاك واحتكاك السفينتين ببعض لأنهم أجسام معدنية طير الشرر، وهذا كان كافي بأن يخلي الغاز يلقط الشرر المتطاير من الانصدام السفينتين. وهنا بدأت الحرائق، وبدأ حريق يندلع داخل المونت بلانك، وبدأ الطاقم يحاول يطفي هذا الحريق ولكن ما فيش فايدة، هذا غاز يحرق وما فيش حاجة تقدر توقفه. وكابتن المونت بلانك ركز ذاك الوقت وعارف مقدار خطورة الحمولة اللي هو عاملها، فأمر الطاقم على طول بإخلاء السفينة ومغادرة السفينة والهروب إلى بر الأمان. فلما تخلى الطاقم عن السفينة بدأت السفينة بالانجراف، وبدأت بالانجراف إلى هنا، إلى بير 6. والسفينة بدأت تطلع دخاخين أكثر وأكثر بسبب الاحتراق، وبدأت الدخاخين تطلع وأصوات الانفجارات. وهذا كان صباح باكر، فالناس بدأت تخرج من النوافذ تتفرج تشوف إيش هذه الدخاخين، إيش هذه الانفجارات، إيش هذه النار اللي تكون في البحر، وما حد عارف إيش الحمولة إلا شخص واحد، شخص اسمه فينسنت كولمان. تتذكروا محطة القطار اللي شفناها أول وقلت لكم بتلعب مرة ثانية دور في القصة؟ هو كان مسؤول في محطة القطار وعارف إيش حمولة المونت بلانك وعارف حجم الكارثة اللي بتحصل. فبذلك الوقت قام فينسنت كولمان بأمر جميع عمال محطة القطار بإخلاء محطة القطار والهروب إلى الأمان. وقبل ما يخرج هو من المحطة تذكر أنه في قطار واجي إلى هاليفاكس وعلى متنه 300 راكب. واو.
فرجع فينسنت كولمان إلى المحطة ومسك التلغراف وقام اتصل بالمحطة القطار الجاية الأقرب لهم، وقال لهم هذه الرسالة. قال لهم أوقفوا القطار، في سفينة مليئة بالذخائر تحترق وتتجه إلى بير 6. وقفوا القطار، واحتمال هذه تكون آخر رسالة لي. وداعا يا شباب. طبق السماعة. كان هذا آخر تحذير له أنه يوقف القطار قبل ما يوصل إلى هاليفاكس وقبل ما تحصل المشكلة. بالفعل نجح ووقف القطار، وبعدها بدقائق حصلت الكارثة. بسبب أصوات الانفجارات والدخاخين، الناس بدأت تخرج وتتجمع حول المرفأ، وبدأ الصغير والكبير يخرج من نوافذ بيوتهم لرؤية الدخاخين والبراميل المتطايرة من المونت بلانك. وبعدها بلحظة انفجرت السفينة بكلها، وعلى متنها 3 كيلو طن من المتفجرات. قوة الانفجار خلت المحيط ينشق تحت السفينة لما انظهر قاع المحيط، وأظلمت الأرض بسبب الدخاخين المتعالية، وارتفع الماء ليسبب تسونامي مدمر أدى إلى هلاك الكثير من الناس. وبنفس هذه اللحظة توقف الوقت. قوة الانفجار عطلت ساعة المدينة عن العمل في الساعة 9:04 صباحا، ولهذا نحن عارفين متى وقت الانفجار بالضبط. والمأساة لا تنتهي هنا. الساعة 9 صباحا هي أيضا وقت الفطور، حيثما يتواجد جميع أفراد العائلة لطباخة الفطور. فالأفران عادة ما تكون مشتعلة في أغلبية البيوت. وفي لحظة الانفجار امتح 1600 منزل، وأتضرر 25,000 منزل، ومعظمهم كانت أفرانهم شغالة، مما أدى إلى اندلاع الحرائق في أغلبية البيوت في المدينة، وذلك جعل الإنقاذ في الوقت المناسب شيء من الصعب جدا. وبنفس وقت الانفجار بس قدرت الضحايا بحوالي 1609,000 جريح. وفي ذلك الوقت اعتقد الجيش بأن سبب الانفجار هو هجوم ألماني، ولكن عندما اكتشفوا الحقيقة انطلق الجيش على الفور لإنقاذ المدينة. وكمية الجرحى هذه كانت أكبر من استيعاب مستشفيات المدينة، فقاموا المختصين بعمل جراحات وعمليات على الجرحى في أي مكان يسمح لهم، مثل طاولات المحلات وعلى مداخل المنازل وطاولات الطعام. وأغلبية الوقت هذه الجراحات كانت بلا تخدير. وبعدها بعد ما أرادوا أن يبحثوا عن سفينة المونت بلانك، وجدوا مرساة السفينة، والذي وزنها يزيد عن 500 كيلوغرام هنا، على بعد أكثر من 2 أميال من موقع الانفجار. والآن صحيح أن تعلمنا أن القصة مأساوية وأثرت كثير على كندا، وشفنا جراح موجودة بالمدينة وآثار لحد الآن بسبب الانفجار، ولكن هذا ما يعنيش النهاية. فكندا رجعت بقوة من اللي حصل لها. فمثلا خلال أول 24 ساعة قام الهاليغونيين، واللي هم سكان هذه المدينة، سكان هاليفاكس نسميهم هاليغونيين، بإنقاذ أكثر من 90% من جميع المصابين خلال الانفجار. و90% تقدر بحوالي أكثر من 8,000 شخص تم إنقاذهم خلال 24 ساعة الأولى بس. وكمان المصابين، خصوصا المصابين في العيون، قاموا بإلهام الكثير من الخدمات الصحية، وتم افتتاح جمعية كندا الوطنية للرعاية بالمكفوفين، وكمان تم تحسين خدمات المرأة وخدمات الصرف الصحي، مما خلى كندا الآن في هذا اليوم واحدة من أفضل دول العالم من ناحية الخدمات الصحية على مستوى العالم. وأخيرا زي ما يقول المثل، الصديق وقت الضيق. وبان لهاليفاكس هذاك الوقت منهم أصدقائها، وبدأ الحلفاء يرسلوا لهاليفاكس جميع أنواع المواد الغذائية والمعدات الطبية عشان تنقذ شعبها والضحايا من الانفجار. وخصوصا مدينة بوسطن الأمريكية التي قامت ودعمت هاليفاكس بالكثير، لدرجة أنه هاليفاكس من ثاني سنة بعد الانفجار ولحد الآن تقوم ترسل لمدينة بوسطن الأمريكية شجرة عيد ميلاد كريسماس كهدية لتزين بها بوسطن مدينتها، وكنوع من الشكر والتقدير للي سوته بوسطن لهاليفاكس أثناء الانفجار. ولما سألت بوسطن هاليفاكس الموضوع حصل قبل فترة، ليش مكانكم ترسلوا الشجرة؟
ردت هاليفاكس وقالت ليش لا. هي واخيرا كملنا القصة، واتمنى انه يكون سرد الاحداث مفهوم، واذا كان فعلا مفهوم قولوا لي بالكومنت، وقولوا لي ايش عجبكم بالستايل الجديد، وشاركوا القصة مع اصدقائكم. احس انه القصة مرة مفيدة وتوري لنا كيف انه لو تغضينا على الحاجات الصغيرة كيف يمكن تكبر وتكبر اكبر واكبر، وكمان بنفس الوقت تورينا انه مهما حصل ومهما كان الشيء كبير يمكن الاشياء السلبية تحصل وتحصل بكثرة، بس بتحصل للحظة، والايجابيات نقدر نبني عليها ونستمر عليها لا مدى الحياة. شكرا لمتابعتكم هذا الفيديو، وبنكون متواصلين في الفيديوهات القادمة.